السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عندي لكم اليوم فيديو جديد في القناه ابداعات امين. في الفيديو هو الدرس الثالث من الكوزه جاكار، كيفاش نفتحوا الكوزه الثانيه. فقلت نشارك معكم باش تفهموا هذه الخدمه اكثر. بالنسبه انا شاركت معكم الدرس الاول والدرس الثاني، وان شاء الله دابا اليوم نخدم معكم الدرس الثالث، فكنتمنى انه يفيدكم. بنال اعجابكم يا ربي. بسم الله على بركه الله، نبداو الخدمه ديالنا. انا دابا درت جوج غرز اللي عندي، دابا غندير عقيقه. كنتم غادي بنفس الطريقه ديال الخدمه ديال العقيق. كنجيو هنا كيف ما سبق وقلت لكم هاد الخدمه كنخدموها ب 22 غرزه، كنبقاو غاديين بالغرز حتى كنحصلوا على 22 غرزه، يعني ما كنزيدوش عليهم وما كنقصوش عليهم. نخليو عوينه هنا، كنجيو نخدمو هنا. دائما الخيط يكون دائري باش يساعدنا في الخدمه. ديرو برفتو هاكا، جوج، ثلاثة. كنتم غادي دابا بالغرز، يعني نديرو غرزة من جنب العقيقات، كل عقيقة كنديرو منها في جنب بجوج الغرز. وغادي بالغرز. اصبحنا الكوزه الرابعه الثانيه، حنا قربنا نحلوها. انا نشرح لكم كيفاش نحلوا الكوزه، فين كنوصلوا عاد باش كنحلوا الكوزه الرابعه، حيت كنبداو نبنيو في الكوزه نحلوا فيها وحنا باقي ما كملناش هاد السطوره، كنبداو نحلوا في الكوزه الثانيه. ان شاء الله تابعوا معايا الفيديو نحلوها مع بدايتنا. دائما الخيط يكون دائري باش يساعدنا في الخدمه دائما. ديروا بالفتو، وحده، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11، 12، عفوا 13. عندنا غرزة هنا فوق من الحقيقة. 14، 16، 17، 18، 18، 19، 20، 21، 22. كما قلت لكم الخدمه كتخدموها ب 22 غرزه. بالنسبه انا ركبت خيط اخر،
بالخدمه. دابا عندي تركب العقيق. بالنسبه هنايا للسطيرات فكتكون عندنا 13 عقيقه اللي كتكون عندنا في السطر الواحد. كنبقاو غاديين على هذه الخدمه هذه. غادي هي عوينه هنا ونخليها ديال العقيقه، والثانيه غندير فيها البره. هي وحده وغتسطر. دابا كملتو، هاي درت غرزه، هي الثانيه كما كيبان لكم. انا ندير العقيقه الثانيه. دابا كنبقاو نركبو في 4 سطور. فدابا غنفتح الكوزه الثانيه. الكوزه الثانيه دابا كنكملوا هاد السطر هذا. هاد السطر هذا كنجيو هنا كنحسبوا 1 2 3. فانا الرابعه غنديرها. المره الجايه غنفتح الكوزه. نوريكم كيفاش نبداو التفتيح ديال الكوزه الثانيه. جوج الثانيه. دابا عندنا العقيقه الرابعه كنديروا 2 غرز بين العقيقه والعقيقه، لان عندنا 2 دقات بيناتهم ديال البره. كنخليو هاد العوينه كنجيو نخدمو هنا. فانا دابا كملت 4. غنشرح لكم دابا. ها 1 2 3 4. فملي كنكمل هاد 4 فدابا من هنا ملي غنرجع السطيرات الاخرين كيف ما نوريكم فغنبدا الفتح ديال الكوزه. ركزوا في هذه القضيه. كنكملوا السطر الاول اللي فيه 13 كنكملوا معاه 4 العقيقات غاديين من هنا. نبداو الحساب من هنا 1 2 3 4. كنبداو الحساب من هنا. ومني غنكمل دابا غنشرح لكم انا التفتيح ديال الكوزه كيفاش غنفتحوا الكوزه الثانيه. ومن بعد ان شاء الله في الدرس الاخير في هذه الخدمه هو درس فتحه العنق ونشاركو معكم. بالنسبه دابا كتبقاو ترجعوا الفيديوهات السابقين هما اللي غتبقاو خدامين عليهم وكنمشيو عليهم حتى كنوصلوا الخدمه اللي حنا باغيين. من بعدها كنخدموا الفيديو الاخير ان شاء الله غنشاركو معكم اللي هو فتحه العنق. فكنولوا ناخذوا نفس الفيديو كنخدموا عليه بطريقه دائما. الخيط يكون دائري دائما. الابره نمره 7 ولا 8 هي اللي كتمشي لنا في العقيق. الزمرد نمره 3. فكنخدموا به هاد الابره باش ما نتمحنوش في الابره الاخرى. نخدموا 2 غرزات تكون جنب عقيقه نفس الطريقه. انا كنحاول نسربي شويه باش نوصل معكم للتفتيح ديال الكوزه باش ما نطولش معكم الفيديو بزاف. كما كتشوفوا كنبقاو غاديين بالغرز عادي دائما. العقيقه فكنديروا من الجناب بجوج كما نوريكم دابا في هذه العقيقه اللي باقا هنا. انا نوريكم بالنسبه لهاد العقيقه كما نوريكم. ها هي كنجيو هنا جنب العقيقه كيف ما جميع العقيقات كنديروا غرزه في الجهه هذه كنديروا غرزه هنا. فبالنسبه ملي كنكملوا هذا السطر ديال فيه 13 عقيقه فكتكون عندي هنا غرزه وحده. ركزوا عليها، غرزه وحده اللي كتبقى عندنا بالنسبه لهذه الخدمه. دابا غنمشي مع هذه الخدمه من تمجيه ونركب العقيق. هاي اللي كنخدموا الغرز هما عندنا واضحين كيكونوا واضحين وباينين. فهاد الخدمه هذه كتجيب عندنا بين كما كتشوفوا معايا في الصوره فكيجيو عندنا بين العقيقه والعقيقه بحال شكل مربع. هو كان خدمه الرانده كيجي
نجيو عندنا واحد الخديمه اللي هي زوينه الصراحه وراقيه، كتطلع زوينه بالاخص من بعد كنعمرو هاد الكوزه نديرو لها الشهده اولا الرباطي، كل واحد باش كيبغي يعمرها. كتطلع لنا خديمه اللي هي زوينه. هذه شبيكه عاديه نخدموها عادي. غادي نحاولوا ما نساو حتى شي غرزه. بالنسبه للمبتدئات فملي يفتحوا نصف الطوق يحاولوا يجبدوا الثوب مزيان باش ما يخرجش عندهم الديكاراج ما يخرجش عندنا في العنق. نجبدوا الثوب بالفنيتات باش ما يخرجش عندنا الديكالاج. فدابا عندي العقيق غنبدا نركب في العقيق، غنتمشي راجع وانا كنركب في العقيق في نفس الوقت. غنفتح معكم الكوزه نشرحكم كيفاش. فانا هنا وحده جوج ثلاثة ربعة، عندي ربعة. فالا جينا نحسبوها من هنا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة، السطر الرابع يكونوا فيه سبعة. بالنسبه لهاد السطر هذا الرابع يكون عندنا 7 الحقيقات. بالنسبه الى بغينا نحسبوا من هنا تجينا سهله، فعندنا وحده جوج ثلاثة ربعة. على هاد الرابعه غنبداو نحلو الكوز. بالنسبه انا مازال عندي هذه هنا عندي غرزه، دابا غندير عقيقه. هيا ندير عقيقه هنا نخلي العونه وغندير نخدم هنا كما كيبان لكم. هي وحده غنخليها العقيقه ونخدم هنا فوق من العقيقه. هي جوج. دابا ندير عقيقه اخرى، العقيقه ديال هاد السطر هذه نبقى غادا. دابا هاد السطر هذا هو اللي كتجي عليه الكوزه، كتجي بحال ما هكا الكوزه بحال ما هكا. كيتم غادي عندي هاد السطر بحال ما هكا والسطر الاخر كيتم غادي عندي بحال ما هكا. يعني هاد السطر هنا السابعه هي وحده جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة، الحقيقه السابعه. كنخلي عوينه هنا وكنخدم هنا دائما جوج غرزات. فكان وحده كنديرها هي الثانيه نفس الطريقه حقيقه هذا جوج نفس الطريقه حقيقه. فانا دابا غنكمل السطر الثاني غادي نكمل مبقاش ليا فيه بزاف. هذا جوج السطر الثاني بقات لي دابا عندي فيه عقيقه وحده اللي بقات لي فيه. كيف ما كتشوفوا انا مشيت مع الخدمه، مشيت مع السطر الاول ورجعت مع السطر الثاني كما هي. رجعت مع السطر الثاني نوضح لكم الصوره اكثر. فانا مشيت ورجعت، فانا ملي مشيت ورجعت دابا غتكون عندي العقيقه. ها هي دابا غندير عقيقه. ها هي وحده نخليها العقيقه الثانيه غنخدم فيها. انا درت ها هي غرزه ضربت فيها، غنعاود ندير في الثانيه من بعدها كتكون عندي عقيقه. وحده نخليها الثانيه نخدم فيها دائما نفس الطريقه. دابا انا كملت جوج سطور هبطتهم كيف ما كيبان لكم في الصوره. كتبقى عندي غرزه وحده او السطر الاول كملته والثاني كملته، هذا باقي عندي. حتى غنخدم هنا. فهنا اللي بغيت نشرح لكم هو بين هاد العقيقه هذه وهذه. فهنا كنتمو غاديين بشبيكه عاديه، ما ننساوش نديرو عقيقه، حيت هنا دابا بدينا فتح كوزه، يعني خصنا نمشيو خدمه عاديه. في هذا الوسط هذا كنخدموا فيه خدمه عاديه. ها هي وحده جوج ثلاثة ربعة. فانا خدمت هنا هاد 4 غرز. فهي عندي هاد المساحه هنا. انا دابا غندير عقيقه نخلي هاد البلاصه غنمشي نخدم هنا. كما يبان لكم هي الصوره عندي بدات كتوضح، يعني فتح الكوزه بدا كيبان.
غنخلي هذه ونخدم هنا صافي. كنمشي ونجي مع الخدمه كيف هذا. دابا ركبت العقيق وانا غاده. دابا غنخدم 2 المرات ونركب العقيق من هنا وانا جايه راجعه بالخدمه. غنخدم 2 المرات ونعاود نوريكم كيفاش غنخدموه. دابا غنمشي ونجي مع الخدمه ونعاود. بالنسبه دابا انا مشيت وجيت مع الخدمه. دابا غنخدم معكم عقيقه اخرى ديال الكوزه. دائما الخيط يكون نص دائري كيف ما كندير دائما، كيعاوننا في الخدمه وكيساعدنا كنبقاوش محنين. هاي كنخليو هاد العوينه هنا كنخدمو هنا. فاحنا دابا الكوزه كيف ما كيبان لكم في الصوره، فانا حليت فيها 4 العقيقات، 1 2 3 4. فكنبقاو غاديين بنفس الطريقه حتى كنكملوا 7 العقيقات. ملي كنكملوا 7 العقيقات فكنبداو نحلو في السطر الثاني. كنتوما جايين هابطين بالعقيقه كنسدوها وفي نفس الوقت كنحلو في السطر الثاني. السطر الثاني كيفاش كنحلو انا غنشرح لكم غير بالهضره. السطر كنحلو ملي كندخلو العقيقه الثالثه، ملي كيف ما كيبان لكم في الصوره 1 2 3. ها هي الثالثه عندي هنا، فالثالثه فوق منها كيكون عندي السطر الثاني. يعني ما كنحلوش فوق هذا ولكن كنحلو في العقيقه الثالثه. دابا ندير عقيقه وحده 2 نفس الطريقه. فهذه هي الخدمه ديال اليوم كيف ما كيبان لكم في الصوره. نوضح لكم الصوره مزيان. ها الكوزه الاولى كملتها والكوزه الثانيه انا خدمتها معكم فتحتها معكم يعني ب4 العقيقات. وبالنسبه للسطر الثاني، بالنسبه ملي تبغيو تفتحوا السطر الثاني فتكملوا 7 العقيقات وكنرجعوا للفيديو الاول فكنعرفوا وقتاش كنفتحوا هاد الكوزه هذه العقيقه. يعني في السطر 1 2 3 يعني فوق من العقيقه الثالثه ركزوا فيها، فكتكون الخدمه سهله. وخليتكم على خير، ولا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. وما تنسوش تكتبوا لي كومنتير ولا لايك. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال رضاكم يا رب. السلام عليكم ورحمه الله.